Hi guys، معكم ألين. اليوم رح نعمل color block nail design. ال color block هو trend بال fashion world. رح ناخد هيدي الفكرة ونطبقها على ضفيرنا. تابعونا لتشوفوا الخطوات. رح نستخدم ال top coat، ال base coat، green polish، pink polish و blue polish، وكمان التلزيق السكوتش. رح نبلش بال base coat. بعدين رح ناخد ال pink polish ك base color. رح نحط top coat فوقه لينشف بسرعة. بعدين رح ناخد ال scotch tape ونحطه بالطول بنص الضفر. رح ناخد ال blue polish ونحطه فوقه. قبل ما ينشف اللون الأزرق رح نشيل التلزيق شوي شوي، وهيك بيطلع خط جالس مثل ما عم تشوفوا. فوقه رح نحط top coat كمان لينشف بسرعة. بس ينشف رح نحط قطعة من السكوتش بهيدا الشكل كمان، وفوقه رح ناخد لون الأخضر ونحط coat تالت. بعدين رح نشيل السكوتش شوي شوي مثل ما عملنا أول مرة، وفوقه رح نحط ال top coat، وهيك بيخلص ال tutorial. إن شاء الله حبيتوا ال design. ما تنسوا تعملوا subscribe لقناة دنياتي و follow لإلي على تويتر، فيسبوك وإنستغرام. Bye.